واه يا ناري، واه يا ناري، نايضة ديال بصح، نايضة حميضة. إخواني أخواتي، إخواني أخواتي، النايضة هاد المرة ديال بصح. بعد من الفضيحة ديال رشيد الوالي والشوهة اللي دارلو خاروني مع تحفة، وبعد ما كنت حطيت لكم واحد الفيديو ديال واحد المغربية اللي تزوجات بربعة ديال الخليجيين، هاد 2026 داخلة بخيرها بخميرها. دابا اتجاه اولا البوصله كتوجه لستاتي المعروف ديالنا عبد العزيز، الستاتي عبد العزيز ومن لا يعرفه ملك كمانجه. اخواني اخواتي، اولا ما تنسوناش من بارطاج الفيديو ومن لايكاتكم، واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا ما ينساش يضغط على زر الاشتراك باش يبقى دائما يتوصل بكل ما هو جديد ديالنا. كي قلت لكم اليوم نايضه على عبد العزيز الستاتي، ماشي عبد العزيز الستاتي بالضبط، ولكن الابنه ديالو اللي هو تيقول ماشي بنتي، والعالم كامل كيعرفها راه بنته. شوفوا حنا هادشي ماشي سوقنا فيه وما كندخلوش فيه، بنته ماشي بنته ماشي سوقنا. غير هو علاش اللي كيبقى فينا الحال، علاش كنضربوا في شيء بشيء، علاش كنضربوا شخص بشخص اخر. ناض خاروني جبد شي دواصه ما فيهم ما يتشاف ما فيهم ما يتسمع على الابنه ديال الساتي، ديك السيده اللي كدير راب وكتغني. ما عرفناش حنا علاش هاد الصقع المصنقع كيجبد غير المشاهير والفنانين. جبد شي دواصه ما فيهم ما يتشاف تيقول عندي الدليل، عرفتي تيقول لهم عندي الدليل والحجه. عرفتي شني اني نضرب في شرف شي واحد؟ ضربتي في الشرف ديال رشيد الوالي، مشى حتى لاخر الدنيا باش يترافع معاك وشو اشنو واقع، وفي الاخر خرج دار فيديو تيعتذر وزعما تيطلب وتيقول لا راه يعني من رشيد الوالي راه من المشاهير وقدوة وهادي ولا حبيبو. ديك النهار كان كيقول دار معايا وفعل معايا وقال تحفة وحط له فيديوهاتو عنده. ايوا ناض هاد يومين قال حقا راه رشيد الوالي حبيبي وصاحبي وقدوة ديالنا وهادي وهادي وهادي. واليوم دار جيت تاني بنت عبد العزيز الستاتي. كيف هاد الصقع المصنقع كي قلت لكم كيشد غير المشاهير وكيشد غير كبار الفنانين، وخارج بواحد الفيديو تاني واحد يومين ولا 3 ايام هادي كيسب في الفنانين وكيسب في المشاهير. علاش حمتي ناضوا داروا اشهار لشي كلينيك اخرى، يعني كيقولوا كذابين وطماعين وكيقلبوا غير على الميمي وتابعين غير الفلوس وتابعين هادي وتابعين هادي. هاد الصقع ما بغاش يحشم شويه، داز لينا الاسماء المنور. شوفوا، كنتحداكم اسماء المنور تجبدوها بشي كارثه ولا بشي مصيبه ولا شي، الا اللي كانت في شي بالحلال، يعني شي حلال. هذيك السيده سمعتها سابقاها بعدا، هذيك السيده السمعه ديالها سابقاها صراحه. هي والدنيا بوطازوت ودوك الناس ديال 79 و80 و84 و85، ما نكذبوش عليكم، يعني هادو بالخصوص نعمة. نعمة الفنانين، نعمة المشاهير، نعمة المغنيين، صراحة سمعتهم سابقاهم. يعني ما عندش الحق شي واحد يجبدهم بالسوء ولا بشي كلمة خايبة ولا بشي. يعني هاد الجيل بالذات كنحماق عليه انا، كنحتارمو كنحماق ليه وتنقدرو، يعني من دوك الناس الطيبين. وكي قلت لكم زيد عليهم حتى جيل التسعينات، جيل التسعينات. المهم دوك الناس ما عندش شي واحد يخرج عليهم شي فيديو ولا يقول عليهم شي حاجه. المهم فخلونا في اسماء المنور. اسماء المنور بيضربوها في عوينته وحده اللي كتكسب. قال ان داك الطفل اللي كتربي حاليا تبارك الله راه ولا راجل. قال عليها ان هذاك الولد راه ماشي ولدها وغير مربياه. وشوفوا بحال تقول كان معاها. شوف فين كيضرب الانسان، كيضربو في كبدتو، كيضرب الانسان في كبدتو، حشومه عليه. عارفه راه الابن ديالها الوحيد ومريض مسكين، عنده مرض التوحد. والله يجيب الله يجعل مولانا يشافيه ويوقف معاه يا ربي. وهادشي ما اثرش عليه ومشى جبدوه. حشومه كاع، حشومه باش جبد دوك الوليدات. اه احنا بغينا نعرفوا هاد السيد شكون كيحميه. راه قال تحفه شكون كيحميه، ولكن لحد الساعه ما عندناش شي دليل. وقال لك تحفه كيقول عندي الدليل على ان اسماء المنور الابن اللي كتربي اولا هذا راه غير رباتو. قال لك اصلا هي ما كتولدش، غير رباتو هو باش عرفها. ويلي وهذا وقيلا مريض، كنتي معاه باش غادي تعرفها ما كتولدش. ونفس القضيه قالها على زينة الداوديه اللي كيمتبعوا
راه نفس الشيء كان قالوا على زينة الداودية، وهنا غادي نقولوا واحد المثل اللي كيقول: "فاقد الشيء لا يعطيه". وهاد الفنانين بكثرة ما الكاميرات عليهم والإشاعات عليهم والناس باغا تعرف الأسرار والأخبار ديالهم، شنو كيديروا؟ كينوضوا الأطفال ديالهم كيبعدوهم، لأنه الإنسان 24 ساعة على 24 ساعة الكاميرا فوق راسو، كلشي حاضيك من 4 جوانب، من 4 جهات. أويلي، هاد صوفيا خاروني ما وقّر حتى شي حد، ما زقل حتى شي حد، ريحته عطات عند كلشي. كي قلت لكم خرّج تاني فيديوهات على بنت عبد العزيز التاتي، وقال أنها كتمارس القواده وكتمارس الدعارة، وقال باللي هو كان كيجيبها في السهرات ديالو بالطلب ديالها هي، كتصل عليه هو كيجيبها، كتقول ليه راه ما بقاش عندي الفلوس، هو كيتكلف لها بالطيارة وبالوطيل وبالسفرية وبكلشي باش تجي تحضر ليه الحفلات. وشوفوا هاد المنكر، شوفوا هاد الصقع المصنقع، شوف ما يمكنش واحد غير يعترف بفمه يقول هاد الشي. شوف يعني هذا ما عرفتش، هو أصلًا كيعترف على راسو، هو كيعترف على راسو راه كيمارس هاد الشي ديال القواده، وسمحوا لي على هاد الكلمة واخا راه هو مصطلح متداول. هو كيأكد على راسو أنه راه كيدير هاد الشي راه يعني راه هو اللي كيدير تجارة في البشر، راه هو بنفسه كيدير تجارة بالبشر. وكيزيد يأكد أنه كيقول الناس ولا كيقول لعبد العزيز الستاتي هو راه ما معينوش في بنتها، هو راه في بنته، راه هو راه عينو في عبد العزيز الستاتي، كيقول ليه شاد عليها فيديوهات واعرين، راه شاد عليها كتشرب الشراب، كتفعل، كدراك، ودابا هو مالو مسكين، هو راه بنته هاذيك لا كانت خارجة الطريق ولا كانت كدير هادشي الله يعفو عليها والله يشافيها يا ربي والله يرد بها، الله يرد بها والله يهديها ويهدي وليدات المسلمين أجمعين. ولكن عبد العزيز الستاتي علاش مشيتِ كتهدد فيه تاني، وعلاش بالضبط جبدتيه في هاد الوقيتة، علاش بديتي كتبتز فيه؟ باش تعرفوا راه الابتزاز ديال هاد الصقع المصنقع راه الغرض ديالو وهو الغرض ديالو هو أنه كيدخّل من وراهم الصرف، كي دار مع نيبة، كي دار مع بزاف، يعني كي دار مع الطراكس، يعني حتى هي درت لك عملية طنطن، القضية كانت عندك واسعة، القضية هادي، القضية هادي، ها كاين، ها كاين، ها كاين، غادي تبقاي تخلصيني، كي دار مع نيبة تا هو، داز لرشيد الوالي، ما زقل حتى شي حد. الحاصل وما فيه هاد الصقع المصنقع ما زقل حتى شي حد، دابا راه داز على تاني ستاتي. المهم إخواني أخواتي حتى لهنا غادي نخليكم، ونتمنى نتلاقى معكم في فيديو آخر إن شاء الله.